بسم الله الرحمن الرحيم. مشاهدي الحدث 24 تنتلاقاو مرة أخرى وتنتلاقاو في واحد الموضوع حساس شوية، وواحد الموضوع ربما فيه شوية الحزن. هذا الموضوع اللي نهضروا فيه اليوم هو ديال الحراقة، الشباب اللي حرقوا واللي هما دابا في أوروبا، الشباب اللي في عمرهم 12 عام و14 عام و16 عام. هاد الشباب مشاو لاوروبا وغاديين بداك الحلم الامريكي كما تنقولوا، مشاو هما هازين الحلم ديال غادي يمشي لبرا، برا غادي يخدم بزاف وغادي يتزوج نصرانيه وغادي يجيب طوموبيله كبيره وغادي يجيب ديك الموسيقى يديرها في الطوموبيل، ديك زدف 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 زدف، هذيك الموسيقى اللي تنسمعوها في جميع الطوموبيلات ديال الشباب اللي تيجيو من الخارج. ديك الطوموبيله تتشابه، ديك الموسيقى اللي تتشابه بحال اللي عطاوها لهم في الديوانه، تسمع زداف زداف تيضربوا، هذاك هو الحلم ديالهم. هاد الشباب مشاو وحرقوا، غامروا بحياتهم وحرقوا ومشاو لتما. انا ما تنهضر شيء هنا على دوك الحراقه اللي هما عندهم 30 عام و40 عام واللي صحاحهم شادين وكذا كذا، تنهضر على دوك الدراري اللي مشاو ودوك الشباب الصغار اللي مشاو لتما. هاد الايام ديال هاد الوباء والحجر الصحي اللي كاين في فرنسا واللي كاين في ايطاليا واللي كاين في اسبانيا، هاد الشباب كانوا تيخدموهم في النوار، تيخدموا بلا اوراق. هاد الشباب اليوم وصلتنا اخبار ما مزيانه شاي وخايبه بزاف، تتصلوا بوالديهم بغاو الفلوس، تيقول مصيفطونا الفلوس، تتصلوا بوالديهم تيقول راحنا في الخلا، تتصلوا بوالديهم وتيبكيو عليهم، بقاو في الخلا، تسدوا الحوانت، تسدوا البيبان، تسدوا المقاهي، تسدوا المعامل، كلشي تسد، اللي عنده شي محل تخليه، ودوك الدراري بقاو تيدوروا وسط الزناقي تينعسوا مره هنا مره هنا مره هنا. ورشنا واحد فيديو ديال واحد السيد داروا على واحد قال لك من جاي عنده هو نيت من هاد الحراقه تلاقى به سكوليتيك عظام رقيق مهلوك بالجوع، رقيق مهلوك بالجوع. قال لي مال؟ قال لي ما لقيت ما ناكل. وكاينين تما وراك شتي وراكم سمعتوا واحد المجموعه مساكن بغاو يرجعوا، بغاو يحرقوا للمغرب، بغاو يشدوا البحر ويشدوا الطريق ويجيو للمغرب، وما تمكنوش، ما خلاتهم السلطات، ما خلاتهم السلطات ديال اسبانيا باش يدوزوا لان مصلحتهم، ما خلاتهم شيء. واللي مسكين دخل شي خيريه راه دخل، واللي بقاو في الزنقه راه بقاو في الزنقه، ولكن الاغلبيه راه بقاو في الزناقي تيدوروا من هنا لهنا وتينعسوا في الخلا وما عندهم ما ياكلوا وما عندهم ما يشربوا. هنا تنقول شنو عند الدوله غدير لهم؟ الدوله المغربيه هما شباب مغاربه تما، هما حراقه، حرقوا، ما عندهم لا ورقه لا هذه لا هذيك، ما عندهم ورقه SDF، ما عندهم شي مقر السكن باين، ما عندهم شي ادريس، ما عندهم شيء. واش الدوله غتصيفط لهم طياره، وديك الطياره واش غتبقى تنزل في هذه المدينه وينزل بيلوت يقول الله الدراري اللي بغى يمشي المغرب، ولا غادي يمشيو للمطار ويعيطوا لهم اللي بغى يمشي للمغرب يهبط عندنا للمطار، ولا شنو غيدير لهم باش غيجمعوهم ويجيبوهم؟ وشكون اللي فيهم غيبغي يجي، شكون اللي ما غيبغيش يجي، شكون اللي غيبغي يجي وشكون اللي ما عندوش الوجه يجي، ما عندوش الوجه يجي، لانه نهار حرقوه من هنا، حرقوه ب 6 المليون 7 المليون، ووعدهم غير يجيب الفلوس لدارهم، ووعدهم غيخدموا غيصبروا، راه ما دار حتى حاجه، بقى في الزنقه تيدور وكلاو العصا. في هاد الجيحه هذه اللي وقعت دابا واكلين مساكن العصا وتيدوروا في الزناقي، وما عند الدوله ما دير لهم. اش غيدير لهم السفير ديال المغرب؟ السفير ديال المغرب بغى يمشي عنده واحد يعطيه فلوس، يمشي الثاني يعطيه فلوس، يمشي الثالث يعطيه فلوس، شنو غيدير لهم؟ الدوله ما قاداش اش غدير لهم، اش غدير لهم؟ واش هما مغاربه بغاو يرجعوا للبلاد ومنظمين وعندهم باسبوراتهم وعندهم مسائل ديالهم قادين؟ لا. واش هما مشاو لشي عمل يخدموا فيه، عمل من الدوله صيفطتهم وخصها تردهم؟ هما الناس حراقه ما عندهم حتى ورقه وتيدوروا تما دابا، لا ورقي لا سكنه لا ماكله لا حتى شي حاجه. شكون اللي غيقد المسؤوليه ديالهم؟ شكون اللي غيعتقهم؟ انا تنقول اللي غيعتقوهم هي الجاليه المغربيه، الجاليه المغربيه في فرنسا وفي اسبانيا وفي ايطاليا وفي اي دوله اللي فيها المغاربه. تنقول لهم تفكروا هذوك الحراقه اللي تيدوروا في الزنقه، راهم تتشوف فيهم تيدوروا في الزنقه. راه شفت انا واحد الفيديو
شفت وللاسف شفت واحد النصرانيه في فرنسا وجا مع شي دراري مغاربه وتعطيهم الماكله من الطوموبيل تتمدهم لهم. تنقول الجاليه المغربيه وغنقول لكم الله يكثر خيركم والله يرحم والديكم. شوفوا دوك الحراقه مساكن تيدوروا الزناقي، شوفوا دوك الدراري المغاربه اللي تما حاصلين، شوفوهم عتقوهم بحويجات يلبسوهم راه كاين البرد، عتقوهم بماكله ياكلوها، شوفوا اللي مشيو فين يتخباو اللي ما كانوا فين يتخباو. تنقول الجمعيات اللي مكلفه بالمساجد، الجمعيات اللي مكلفه بالمساجد، لان اي مسجد في اوروبا مسجد الا وعنده الجمعيه اللي مكلفه به، هذيك الجمعيه تتجمع الفلوس من عند الناس المصلين بحجه بانهم غادي يصلحوا المسجد وغادي يقوموا المسجد وغيديروا المسجد وغنديروا هذه وغنديو واحد كان غيموت صيفطوه للمغرب نعاونوه وكذا وكذا. هذه الجمعيات اليوم والناس ديال المساجد في اوروبا راه محتاجين لهم هذا الحراق هذا. راك شفتوا في ليزيغليز عند النصارى راهم تيدخلوا دوك الناس اللي هما سون دوميسيل فيكس ما عندهم لا دار لا والو، تيوكلوهم وتيشربوهم وتيدبروهم في الناس. والجامع تنقول انا الجامع المسجد ديالنا حنا المسلمين من بكري كان الغريب الا ما لقى فيه ناس في الجامع، كان الغريب اللي ما عنده حد ديال ما لقى فين يمشي تيمشي للجامع وتتكا فيه والناس تيجيبوا ليه الماكله للجامع هنا في المغرب. وكانت هذه والتاريخ شاهد على هذا وباقي الان. اللي ما تيلقى راسو فين يعطيه في الليل، واحد المدينه ما فيها فنادق ما فيها فين ينعس، كان تيعطي راسو للجامع وفي ذاك الجامع تينعس تيجيب ليه الامام الغطاء وفي ذاك الجامع تيوكلوه حتى تيشد الطريق ويمشي في حالته. اليوم هذوك المساجد والجمعيات ديال المساجد خصهم يخدموا وشوفوا هذه الحراقه. وراك شفنا في الحج هذيك الماكله فين تيعطيوها في الحج في الفطور فين تيفطروا الناس، ياك في الحرم الناس لما تاكل مفرجين تياكلوا وياكلوهم في الجامع، يتوضاو ويغسلوا ويربعوا يديهم ويحطوا الماكله هكا في الارض وياكلوا دوك الدراري. ولا ما عندنا فين نديروا نعسوهم في واحد القنت تما، نعسوهم في المسجد ناخذوا واحد القنت تما ونعسوهم تدوز هذا الوباء هذا. راه ما عندهم فين يمشيو وراهم تما تيبكيو ووالديهم هنا تيبكيو وراه حالتهم حالة الله. تنقول الجاليه المغربيه الله يكثر خيركم وخيركم راه سابق على المغرب، خيركم سابق. شوفوا في هاد الدراري هادو، شوف هاد الشباب راهم تما مرميين والديهم تيبكيو هنا وما تيبكيو تما، راهم دراري صغار وراه ما عرفوش مشاو على نيه راه ما عرفوش شنو غيلقاو تما شنو غيشوفوا تما وهذا وشي غواشي وشي عمرشي وكاين شي نصابه هنا باعوا شراو فيهم وهما ضحيه ديال كل شيء ولقى راسهم ضحيه دابا تما. ورجعتنا اخبار عليهم ما عجبتناش هاد الاخبار هذه، وانا صراحه بقات فيا انا بزاف، بقات فيا جرب ولدك حاصل تما وما عندك كيدير ليه وتيقول لامو امي صيفط لي الفلوس، اين يعود عندك صيفط امك الفلوس صيفط لي شوفي كيديري امو هنا تتحرق. وتخيل بغاو يهربوا بغاو يرجعوا ماشي خايفين من المرض، خايفين من المرض ومن الجوع، ما عندهم والو بغاو يسلتوا ورجعوا وما عندهم كيفاش يديروا يرجعوا. وما عندنا الدوله كيدير لهم، كي غدير لهم الدوله ما عندهم مراقب ما عندهم والو. واش غيمشيو تما المغرب يمشي يدخل في السلطات ديال اسبانيا وديال فرنسا يقول خلينا سيدي نعيطوا على الدراري ديالنا اللي غادي يجيو، شي غيخاف يهرب شي غيتخبى شي ما باغيش يرجع شي كذا اش غيديروا لهم؟ كيفاش غيجمعوهم؟ كيفاش غيجيبوهم؟ ماشي سهله. هنا تتبقى اليوم هذه مسؤوليه ديال الجاليه المغربيه في الخارج، الجمعيات ديال الجاليه المغربيه في الخارج، الناس اللي كاين الجمعيات ديال المساجد تما يتحركوا في هذه القضيه هذه، يتحركوا وشوفوا بحال دوك الدراري طلعوا عليهم، طلعوا دوك اللي بدون مأوى، طلعوا دوك اللي تيدوروا ينعسوا في الزناقي، طلعوا دوك المساكين اللي ما عندهم فين يعطيو الراس. راه اللي عطى شي حاجه قدام الله راه غادي يلقاها، واللي عطى ماشي تيعاون غير الوطن ديالو، راه ربي فوقو تيشوف دوك الدراري مساكن اللي هما مجيحين ومرميين دابا وحاصلين وتعتقهم بحويجات بلس بهادي. راه كاين الناس دابا اللي بداو مساكن تما تينعسوهم في كراج تيديهم يقلبوا لهم هنا وهنا الناس الخيرين. وحنا تنقولوا بان عندنا واحد الثقه بالجاليه المغربيه ديالنا، لان هي اللي خصها تحمل المسؤوليه هذه، هي اللي خصها دير شي حل. ما بقاوش يردوها وافين هو المغرب راه هما ايليغال، راه ما عندهم لا الوقاله هذه، راه كل بقاو كيديروا لهم. راه كاين الناس دابا، كاين الناس في الخارج مشاو غير توريس لبرا وحصلوا تما، توريس مشى حصل تما وخايفين تما تقول واش كان موظف ومشى تما تقول واش الوظيفه ديالي غتبقى ليا. وهنا تنقول لهم راه الناس يحصلوا تما راه ما غتمشيش لهم الوظيفه ديالهم، الوظائف ديالهم غتبقى لهم في المغرب. مشيتي تما وحصلتي نهار غتمشي للوظيفه ديالك. والمغرب اليوم اتصل مع السفراء مع وزاره الخارجيه راه غيديروا حلول دوك الناس، ما قريب غيكون لهم حلول ان شاء الله.
جميع الناس ديال الجاليه اللي حصلوا تما، حصلوا في الخارجيه المغربيه، غدار لهم حلول ويكونوا هانيين بانه الحلول غدار لهم. وثانيا راه خدامين تيستعدوا، الدوله تستعد هذا الشيء وماشي غتستعد راه بدات في البرنامج اللي خطوا لهاد الناس هادو. وهذوك الناس الموظفين اللي خرجوا برا مشاو للخارج وحصلوا تما في الخارج الوظيفه ديالهم مضمونه، ماشي حصلت غيجي المغرب يقول لك اخويا حنا ما عندنا ما نديرو كاش بدك تمشي لتما. لا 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 لا، يهنيو راسهم من هذا الشيء هذا. نتمنى من الله هذه الرساله توصل، وتمنى من الله الجاليه تعتق لينا هذوك الحراقه اللي حاصلين تما. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.